ياسمين، نبراس يعني. ما اكتمت ونة مريض ولا دعوة كسور، ما اكتمت ونة مريض ولا دعوة كسور، جرة المنكوس الليل ولا في النهار، بس ما منها مصدة ولا فيني نفور، خاطئ صير همومية ما تسعها القفار، ما تحملت الخطأ من طويلين الشبور، غيرنا قد الدروب الطويلة والقصار، والصقور صقور وعيالها ما هي تبور، في رواية يقذف من الغصون أم الثمار، ومن تسلق فوق الأكتاف حبا للظهور، الركض مثل البعير يعثر مثل الحوار، ويا عيال البطن خفوا على عيال الظهور، والعج كابل وقنبعت في قندهار، يا دعاديع النسايم وتغريدة الطيور، في نهار بسمته باردة والجو حار، يا طعم تمر الحسا يجود انواع التمور، يا توازن نفس الانسان بعد الانهيار، يا دلع متعدي الحد يا بدرة البدور، يا هموم وموظف اللهثنة وهو فرار، يا بعد دوحة خفوقي وإذا بخور خور، مشتريك من الدبارة إلين أم الدبار، لو غرامك زهرة، لو غرامك زهرة نابتها بين الزهور، فارقك فرق العرب لليبات من الخضار، انت كلك عشق وانا ذكر مثل الذكور، في خفوقي جنة مدهرة والبين نار، وشبل جيتك من السفر قدري شهور، وانت كنك تنتظرني بقاعة الانتظار، غير ضمك ضمة الموت لاصحاب القبور، وغديرك هجة الجدة من بعد الهزار، ساعة شفتك في اول العمر والدنيا دبور، ما فقدت السيطرة بس ضيعت المسار، نفس وجهة النظر في الغياب وفي الحضور، نختلف في الكيف لكن على نفس الإطار، يوم سيلت المدامع وضيقت الصدور، كثرة وصوف البلاهة على وجه الوقار، انت ضحكة كل ثغر وعلة كل زور، ما بغيت اكرهك لكن ما عندي خيار، جيت بشرح لك ظروفي واوضح لك الامور بالتفاصيل المملة ومن دون اختصار، واكتشفت انه ما بيني ولا بينك جسور، رغم قربك الاستراتيجي وحسن الجوار، روح مدري ويش اسميك غير الحب ثور، كل ما ومثله يديه الغرام السرف ثار، ولا ما دمعت شجاعا على شدة الصبور، يوم ذبح اخوها وجلوه قسم من الديار، كل منعس وقبل النوم من عينه يزور، اعتزاء والفتح عالم غير الثار ثار، ابتلش خبث الايام والدنيا تدور، نعستها اكبر مذله ويقظتها انتحار، فكر فيني غرامك، فكر فيني غرامك ولا فيني قصور، مثل تأثير الصحابة على أصحاب القرار، لا متى وانا حبيب على بند الأجور، آكل من الكتف وانا من آكل من الكتف وانا عيوني للفقار، بعد زينة جيت وقفيت وش جاب الغرور، جيتي شرها وقفايتي رد اعتبار، والتواضع بعض الأحيان والتواضع حد الافراط في بعض الامور، يقذف صاحبها على جبال الاحتقار، والتواضع حد الافراط في بعض الامور، يقذف صاحبها على جبال الاحتقار، والسقوط في هاوية حبك يسد الثقور، عن تنطاع التعجب وسخف الانبهار، وانخراط عالم الفقه في سلك الفجور، ودمعة العانس على الخد لا فات القطار، ما هي بأول شعور ولا باخر شعور، يعتريني يوم قفتي مثل لهم.